الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخرجوا اليهود والنصارى من جزيرة العرب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الشاعر: فعذري أمة نامت طويلا وغالت بالفصاحة والبيان، وتوحيد الصفوف رأيت فيه دباء للتنازع والسنان. فضيلة رئيس الحفلة الميمونة وأخواني في الدين، أقدم أمامكم كلمات عديدة حول موضوع التحديات التي تواجهها الأمة المسلمة وحلها. فالمراد بالتحديات المخاطرات، أي المشكلات. أرض الله من أهل الإسلام مليئة بالأهل الإسلام والإيمان والإيقان، مع أن الأمة المسلمة أفلست إفلاسا شائنا في الدين والأخلاق، وقد أشربت في قلوبها حب المال والدم، حب المال والمادة، وتسلط عليها شيطان الأثرة والشجع. وقد امتلأت الآفاق من عبد الطاغوت والملحد والباطل والبدع في الدين. فإن الإسلام تواجهه اليوم أمواج جمة من نواحي شتى، وإنه يجوب الطرقات بين أحوال مختلفة، ويطلق عليه السهام المسومة من كل جانب الكفرة والمتجددين الذين هم يقدمون الإسلام، يقدمون الإسلام كدين الفرد، ولكنه دين المجتمع، فينبغي له أن يتداخل بين أمور سياسية واجتماعية وتعليمية وغير ذلك. يا سماحة الأفاضل، يا معشر الإسلام، انظروا ما بال العالم الإسلامي كيف يفترسها الكفرة الفجرة في مشارق الأرض ومغاربها، ويجعلونه لقمة سائغة، ويلبث عليه بجميع عزائمهم العدوانية. وأي بقعة من بقاع العالم الإسلامي وأي جانب من جوانبه محفوظ من الغارات الساهونية، وأي امرأة من نسائها وأي صبي من صبيانها محروس عن هذه الحادقة التي تقوم بها القوات الأمريكية فئة. وهذا الرجل المسلم يعذب تعذيبا، وهذا الصبي المسلم يذبح تذبيحا، وهذه الفتاة المسلمة المؤمنة التي تهتك سترها للحياة، وهذا المسجد الأقصى يتعرض قوات الإسرائيلية، وهذا المسجد البابري يتعرض لمؤامرات القوي الطائفية الهندوسية، وهذه المدارس الإسلامية تتعرض بالغربية الحاقدة. يا حفل الكريم، ما هو حل لهذه التحديات؟ يفكر الإسلام الشيخ سليمان علي الندوي رحمه الله تعالى، يفكرون منها أمورا عديدة، منها المهم الأهم لقادة العالم الإسلامي وجمعياته وهيئاته الدينية. وقال الإمام الرازي في تفسير هذه الآية: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وقال الإمام الرازي: إن الكفار إذا رأوا أسباب الجهاد عند المسلمين فقد انقطع طمعهم من أن يصيروا غالبين،
ويتركون الأفعال المذمومة والأخلاق السيئة. وأخيرا أقول علينا أن نستعد ونرصح من أسوة رسول الله صلى الله عليه وسلم استفادة تامة. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.